إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانهر إن شانئك هو الأبتر الله أكبر سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سمع الله لمن حمده الله أكبر سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان الله أكبر الله أكبر سبحان ربي الأعلى ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى الله أكبر تحيات الله والصلوات والطيبات السلام علينا وعلى السلام عليك السلام عليك وعلى أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام عليك تفسير দেখতেছি তোমারে ورحمة الله وبركاته درود شريف أعطيناك الكوثر فصل لربك وانهر إن شانئك هو الأبتر الله أكبر سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سمع الله لمن حمده الله أكبر سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى আলামিন কথা বলতেছে তাফসীর السلام علينا وعلى السلام عليك السلام عليك وعلى أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام عليك تفسير দেখতেছি তোমারে ورحمة الله وبركاته درود شريف